بكم مشاهدينا ومشاهدي قناة صحتي وحلقة جديدة من برنامجكم صوت الحياة. صوت الحياة اللي احنا عايزين نتكلم عنه النهاردة هو التثقيف الدوائي. يعني ايه تثقيف دوائي، وازاي ان انا يكون عندي ثقافة وملمة الى حد ما بالدواء اللي انا هاخده ده بمدى فوائده ليا واضراره. ده نعرفه مضيف اللي مشرفني النهاردة دكتور حلمي ماهر، مؤسس مبادرة دوائي مصري. دكتور حلمي، اهلا مرحبا بيك دكتور حلمي. اهلا بحضرتك. دكتور، انا اول ما قلت تثقيف دوائي، يعني الناس مرتبطه دايما بموضوع الثقافه ان هي يكون عندها ثقافه صحيه ناحيه مرض معين، ناحيه اعراض مرض معين. لكن موضوع الثقافه وتثقيف دوائي ده ممكن يكون مصطلح غريب للناس شويه، فانا عايزه حضرتك برضو يعني نوضحه للساده المشاهدين. هو طبعا مصطلح الثقافه الدوائيه ده مصطلح قديم شويه، بس للاسف هو لم يروج له. هو بدأ من سنة 1961. كانت منظمة الصحة العالمية وجدوا ان في بعض الأدوية نتيجة الاستخدام الخاطئ للمرضى سببت مشاكل كبيرة جدا، منها تشوهات في الأجنة ل10,000 طفل، والأعداد كبيرة جدا، والأدوية كتيرة جدا كان أصبحت تمثل خطورة جدا على المواطن بسبب سوء او نقول مفيش ثقافه دوائيه عند المواطن اللي بيتعامل مع الدواء. حضرتك احنا بنجتهد جدا جدا ان احنا يبقى عندنا ثقافه في كل شيء، الا ان احنا يبقى عندنا ثقافه دوائيه. او لما بنحاول ان احنا نحصل على الثقافه الدوائيه دي بنحصل عليها من المصادر الخاطئه. زي ايه؟ زي ان انا اسال حد صاحبي او حد صاحبي يقول لي خد الدواء ده. تمام. هناك ادويه المفروض ان هي لا تصرف الا بوصفه دوائيه، يعني لازم روشتة دكتور يكتبها. يعني زي ايه؟ او مش هنقول اسامي، بس هنقول يعني الدواء للمرض الفلاني مثلا ده لازم ان هو يتصرف بروشتة برضه عشان ان المشاهدين يكونوا عارفين. حضرتك طبعا جميع ادويه الامراض المزمنه لابد ان هي تصرف بروشتة طبيه. الخطوره هنا في حاجه، ان احنا طبعا الطبيب البشري اللي كاتب البريسكريبشن او كاتب روشتة دي هو الخبير الاول في التشخيص، اما الصيدلي هو الخبير الاول في الادويه. يعني الدكتور البشري هو في دول كتير هو بيكتب احيانا الدياجنوزس بس، التشخيص بس، والصيدلي هو بيصرف كما يتراءى له من الدواء المناسب للمرض ده. تمام. هنجد حضرتك جميع ادويه الامراض المزمنه بتصرف بوصفه طبيه. في طبعا ادويه كتير جدا زي ممكن بعض ادويه الحموضه او الهيدك الصداع او حاجات اللي هي الحاجات البسيطه دي ممكن ان احنا نحصل عليها بدون وصفه طبيه. ولكن لما احنا في مبادره دوائي مصري بنتكلم عن ان المواطن البسيط لازم يبقى عنده فكره عن التثقيف الدوائي وعن الثقافه الدوائيه، ولازم هو يبتدي يسال الصيدلي. لان حضرتك من احد مصادر الثقافه الدوائيه اللي بعض الناس يعني بتظن ان كده ان هو بيثقف نفسه ان هو بيحصل على البامفلت او الانسرت بتاع النشره الداخليه ويبتدي يقرا. حضرتك النشره الداخليه دي هي معموله للمتخصصين، معموله للاطباء والصيادله، فالمعلومات اللي موجوده في هذه النشره لا تخص المريض. تمام. هتلاقي حضرتك جميع الاعراض الجانبيه، جميع الاستعمالات، جميع. انا ممكن حضرتك الاسبرين اللي هو حاجه بسيطه خالص ممكن واحد بياخده عشان سيوله الدم، وممكن واحد بياخده عشان كمسكن. فهل الدكتور كتبه لك على ليه؟ ده اللي انت المفروض تعرفه من الصيدلي. الخطوره حضرتك بتكمن في الدواء ده. لازم ان انا كمريض اسال الصيدلي هل الدواء ده له تعليمات معينه. يعني مثلا الدواء ده المفروض ان انا اخده قبل الاكل ولا بعد الاكل؟ الدواء ده اخده الصبح على الريق ولا لا؟ الدواء ده هل لو انا زودت فترة العلاج ده هيضرني في حاجة؟ لان في ادوية بيحدث لها اعتمادية، يعني هو يدمنها نتيجة فترة العلاج. تمام. الحاجة المهمة حضرتك كمان ان المواطن البسيط ساعات بيشتكي ان الدواء انا ما جابش نتيجة. ممكن يكون هو خده غلط. بعض الادويه زي مثلا ماده التتراسايكلين لو اتاخد معاها اي منتج من منتجات الالبان ده في ناس يا دكتور بتبلع في ناس يا دكتور حلمي، يعني على ذكر ان في بعض الادويه ما ينفعش ان هي تتاخد بمنتجات الالبان، في يعني كان عاده مصريه متاصله يعني ان الناس تبلع تشرب الدواء مع الشاي.
تبلعه بدل الميه، تبلعه بالشاي. او في ناس مثلا تبقى يعني جرى العرف ان هي تبقى واخده معاها كذا حبايه ولفاهم في منديل وتاخد كله مع بعض. ده حضرتك يعني تطرقت لنقطة مهمة جدا. تمام. اولا هو مش عارف ايه التفاعلات الكيماويه اللي بتتم بين الدواء ده وبين الشاي. في بعض الادويه ممكن الموضوع يبقى عادي، جربها ولقاها كويسه، لكن في ادويه تانية ما ينفعش. حضرتك يعني دي نقطه برضو لازم نلفت انتباه المشاهد ليها. قصه الكوكتيلات. تلاقي حضرتك انا المريض عنده برد، يروح الصيدليه يقول له لا انا عايز كوكتيل البرد اللي هو حقنه مسكن مع كورتيكوستيرويد او كورتيزون مع مش عارف مضاد حيوي. الكوكتيل ده حضرتك كوكتيل مميت، لان حضرتك مش كل فاكره ان هو هياخده هيخف على طول. الكوكتيلات حضرتك يعني هو عارف منين التركيب الدوائي لكل منتج. الدواء زي ما قلت لحضرتك ان هو فيه مواد خام ومواد فعاله ومواد غير فعاله. من الممكن ان هذه المواد تتحد مع بعضها وتسبب منتج سام او يضر المريض. فلازم المريض المصري يسأل الصيدلي يقول له ايه تعليمات الدواء ده. هل الدواء ده له تعليمات خاصه قبل الاكل او بعد الاكل، او ان انا اخده على الريق؟ لان طبعا حضرتك تعلمي جيدا ان كل ادويه الضغط او مدرات البول كلها لازم تتاخد على الريق. فلو اتاخدت غير كده مش هتقوم بفعاليتها. هل في يعني اكل معين او مشروبات معينه ما ينفعش ان انا اخدها مع الدواء؟ لازم كل الكلام ده. الكورس العلاجي حضرتك في مصر هنا للاسف احنا لو جينا جبنا اي مواطن عادي وجينا ابتدينا ان احنا نعمل له تحاليل او ابحاث او مزرعه عشان نعرف ايه المضاد الحيوي اللي هيأثر معاه، هنجد حضرتك ان احنا ثقافتنا الدوائيه الضحله ان احنا بناخد الانتي بايوتيك او المضادات الحيويه في اي حاجه. سناننا يعني بتوجعنا بناخد مضاد حيوي، اي حاجه بتوجعنا بناخد مضاد حيوي. مثلا كان جالنا دور برد ورحنا لطبيب متخصص وادانا مضاد حيوي، اخدناه خفينا، ما كملناش الكورس هنبطله. غير كده نقطه كمان يا دكتور، في ناس جالها نفس الدور مره تانية، بوصف انا بقى او ما تاخد المضاد الحيوي من غير حتى ما ترجع للطبيب المتخصص. تمام. فايه المخاطر دي؟ ايه مخاطر ان احنا نقعد نستخدم مضاد حيوي عمال على بطال من دون الرجوع للطبيب المتخصص؟ جميل جدا. حضرتك قلتي نقطة مهمة جدا، أو عشان أنا هعلق على كلام حضرتك من البداية. رقم واحد، دور البرد تمام ده بيعتبر فيرال انفكشن. الانتي بايوتيك مالوش أي دور في أدوار البرد. هيرد عليا دكتور تاني يقول لك لا اصل احنا بندي الانتي بايوتيك عشان السكندري بكتيريال انفكشن او العدوى البكتيريه الثانويه. طب ما هي مش موجوده في الوقت الحالي. احنا دلوقتي حضرتك ادوار البرد او الانفلونزا دي حاجه فيروسيه. تمام. انا بعالج الاعراض فقط لا غير، وممكن اخد مضاد فيروسي. فالانتي بايوتيك في حد ذاته او المضاد الحيوي ملوش دور. بل بالعكس، انا دلوقتي بدي مقاومه من جسمي لهذا المولكيول او لهذا المستحضر او للجروب ده، فلما اكون في احتياج له ما ياثرش معايا. انا عندي مناعه خلاص من الجروب ده، من الجروب دي او من الانتي بايوتيك ده، فما عادش بيأثر معايا. فلذلك لما الدكتور يلاقي المريض مش مستجيب للعلاج بيبتدي يقول له طب اعمل مزرعه، يبتدي يلاحظ ان هو عنده مقاومه لكل المضادات الحيويه اللي موجوده. فدي مشكله كبيره. دكتور حلمي، يعني في نهايه حلقتنا النهارده يا ترى ايه النصيحه اللي حضرتك تحب توجهها للساده المشاهدين، وخصوصا ان احنا اتكلمنا عن موضوع مهم جدا وهو التثقيف الدوائي، ان كل واحد يكون عارف الدواء ده هيعمل له ايه، او ان هو ياكل ايه او ما ياكلش ايه بخصوص الدواء ده. فايه النصائح العامه اللي حضرتك بتوجهها للساده المشاهدين؟ النصيحه اللي انا انصحها للساده المشاهدين ان هم يهتموا بالتثقيف الدوائي، سواء كان من الطبيب، يسالوا الطبيب هل في اي تعليمات للدواء ده، هل الفتره العلاجيه او الكورس العلاجي قد ايه، لان احيانا بتزول الاعراض ولكن المرض بيكون لسه موجود. التثقيف الدوائي من الصيدلي مهم جدا جدا، وازاي ان انا انتقي الصيدلي اللي هو على درايه كامله بالمعايير التثقيف الدوائي عشان يقدر ان هو يفيدني، ويقدر ان انا اسمع لنصيحته وقد ايه ان انا استعمل الدواء ده مهم جدا جدا جدا. يعني انا ما اسيبش الدواء كده بدون اي رقابه او بدون ما اكون عندي المعلومه الكامله. احنا بناخد معلومه عن كل حاجه، فلازم الدواء اللي هو هيأثر على صحتي ده اعرف اذا كان
هل ده استعمله ازاي او اتعامل معاه ازاي. مع تكرير الروشته بدون الرجوع للدكتور. دكتور حلمي ماهر، مؤسس مبادرة دوائي مصري، بشكرك جدا يا دكتور، شكرا شكرا يا لحضرتك. فندم، شكرا.